تعادل مع المصري البورسعيدي في مباراة بعنوان. من وجهة نظري يا ملاش غير عنوان واحد: تكسب ليه؟ انت قول لي، انت كنادي اهلي، كمشجع النادي الاهلي بتتفرج على الماتش، تكسب ليه؟ قول لي عملت إيه؟ انت النهارده عملت واحد اتنين تلاته. على فكره مش بلوم مدرب ولا اي حاجه. قول لي احنا كمنظومه اهلي، كتيشيرت اهلي بيلعب، احنا عملنا ايه نستحق نكسب عليه؟ صفر. ليه البلانتي دي؟ مع احترامي ليك، وليه البلانتي دي؟ انت عملت ايه يستاهل البلانتي دي؟ ما تقوليش اصل انا خلقت فرصه. حبيبي انت طبيعي قدام اي فريق في الدوري، حتى الزمالك حتى بيراميدز، كسكواد وكقوه انت تمسك كوره، انت تهاجم اي حد، تجيب جون في اي حد. انت اللي ناقصك ده. يعني انا اتعمدت البس التيشيرت ده ليه؟ لان التيشيرت ده بيفكرني باصعب فتره في تاريخ الاهلي. الفتره بتاعت 2012 ل 2014 اللي انا ما بحبهاش. ايام تيشيرت جي تايد دي كانت اخر فتره الواحد يتفرج فيها على الاهلي ويحس ان الاهلي كامل. الاهلي ايام ما كان بيلعب بعد المجزره، الاهلي كان بيلعب من غير جمهور ومن غير اي حاجه، وكنا بنكسب وبناخد بطولات. النهارده اللعيبه دي، وعلى فكره اللعيبه دي ما كانتش بتاخد الماليه اللي بتاع دلوقتي. النهارده انت بتتفرج، انا عايز حد يقول لي تكسب ليه؟ زيزو، تريزيجيه، طاهر، ايه ده؟ لا بجد والله العظيم بجد. يعني بص، انت لما تبقى تلعب لاعب زي زيزو وبتاخد المبالغ اللي زي زيزو والضجه بتاعت زيزو، فبيبقى مطلوب منك حاجات. ايه هي؟ يعني انت يا زيزو دلوقتي واخد على كلام، يعني واخد 100 مليون. المفروض لما تنزل تقدم حاجه جديده. يعني ايه تقدم حاجه جديده؟ يعني لما تاخد الكوره في واحد على واحد ما تعدلش وترفع، لا. ما هو اي وينج هيعدل ويرفع. انا مستني منك حاجه ما حدش غيرك هيعملها. تريزيجيه، انت كل كوره بتاخدها تقطم وتشوت، تقطم وتشوت. هي الكوره ما بتلعبش كده. الكوره ما بتتلعبش كده، اقسم بالله. اقسم بالله محمد عبد الله نزل لعب ما جابش ربع ساعه افيد من اللي بيلعبوا كلهم. ايه الحلو في ان انت تلاعب تريزيجيه وتلعب بن شرقي؟ انا عايز افهمها. وليه تريزيجيه هيبدا كل ماتش؟ ايه الحلو في كوكا اللي انت تلعبه باك شمال او حط نص ملعب؟ الاهلي حرفيا في دايره مفرغه. اللي هو ايه؟ طب انتوا اخرتها ايه يعني؟ اخرتها ايه؟ المفروض احنا هنروح نكسب سيراميكا ونكسب السوبر. لا، لا، ما تاخدش، مش تشتريش من الكلام ده. ولو كسبت السوبر ده مش ادائك. لان اللعيبه دي هي بالنسبه لها بتلعب في المباريات من الاخر اللي عليها صيت. المباراه بتاعت يعقوب السعدي دي وايه وابو ظبي الرياضيه من الاخر. انا ما بقتش فاهم اخرتها ايه، وما بقتش فاهم هي اللعيبه عايزه ايه اساسا. بس. ونتمنى باذن الله التوفيق للنادي الاهلي، ولازم واقفه. اول مشكله لمجلس الاداره هو ملف الكوره.